منذ 3 أسابيع وأنا تنقول أوقفوا التصوير العشوائي، أوقفوا هاد الناس اللي كيخرقوا الحجر الصحي وكيخرجوا مع القياد، مع أعوان السلطة، مع رجال الأمن، وكيصوروا بطريقة عشوائية. راهم غادي يميعوا العمل ديال القياد. باقي كتذكروا اننا ملي قلنا شكون اللي تبغيو يفرق المساعدات، واش الجيش واش المقدم، قيل في احد التعاليق، وهو تعليق اللي رددته بزاف، ان المقدم حنا داصرين عليه. المقدم كنتقهواو معاه، تنقشبوا معاه، تيتسلف من عندنا تنسلفوه، ويعني مداخل معنا في الحياة الاجتماعية ديالنا. اذا العملية تخصها شي ناس اللي ما زاعمينش عليهم، وقلنا بانه راه الا بقينا غاديين بطريقه التصوير هاته، راه حنا غادي نزعموا ايضا حتى على القياد، وغادي نزعموا على الناس اللي هما اليوم كيقوموا بعمل مهم وكبير جدا. الوقت اللي انت جالس كتفطر مع العائله ديالك، عدد كبير منهم، الالاف المؤلفات منهم واقفين في الطرقات وراهم كيدوروا في الشوارع، وما فاطرينش مع اولادهم، وما فاطرينش مع عائلاتهم. اذا خاص هذا العمل هذا اقل ما يمكن يدار هو اننا نشكرهم على هذا العمل اللي كيقوموا به. ولكن داك الطريقه البهلوانيه ديال التصوير وديال البوز وديال العناوين، الحصريات والى اخره، انا كنت كنشوف وعندي احساس انها غاديه تميع العمل ديال هاد الناس هذا. ماشي التفاح هو السبب، بطبيعه الحال التفاح هو السبب، صندوق التفاح هو السبب. لان غنتكلم على الناس اللي كانوا خارجين ذاك النهار كامل. ما يمكنش خارجين 10 ديال الناس لممارسه المهام ديالهم والعمل ديالهم تجي تضربها لهم في الصفر بسبب واحد الحركه اللي يعني الحكم ديالنا حسب ما كنشوفوا راه هو داكشي اللي كيروج في وسائل التواصل الاجتماعي، ولكن حسب ما جاء على لسان مول الشي ومولات الشي والناس اللي ساكنين في الحي غير ذلك. اذا باش ما نوقعوش حنايا في هذا النقاش هذا ويتحول النقاش او لا تحول العمل ديال هاد الناس من اداء مهمه اللي هي نبيله، مهمه اللي تتعرضهم للخطر، كتخليهم في الواجهه، كتخليهم في اي لحظه ممكن يعرضوا راسهم للمرض وبالتالي للموت، في الوقت اللي حنايا جالسين الان في ديورنا، ونجي ونبخس العمل ديال هاد الناس هادو بهذه الطريقه. هذا امر غير مقبول. اذا كان هناك تجاوز واذا كان هناك سوء معامله، يعني ما غيخليوش شي تجاوزات اللي هي فاضحه تدوز. تنشوف البارح وجبه الفطور في الطريق العام، يعني طريق وطنيه على ما اظن، الدرك الملكي واعوان السلطه كيفطروا، وجا العامل ديال المنطقه كيفطر معاهم. يعني الوقت اللي انت راك في الحجر الصحي ولكن راك جالس في دارك، راك كتفرج في الحموضه ديال الدوزام ولا ديال الاولى، الناس راهم خارجين، راهم بعيدين على اولادهم، راهم معرضين راسهم للتهديد الموت. اذا ما تجيش تبخس لهم العمل ديالهم بطريقه هاته. العمل اللي قامت به القايده حوريه تنظن بان اول فيديو تصور بطريقه عفويه، ان السيد كان جاي كيصور من بزاف ديال الزناقي، وعاد وصل عندها لقاها كتهضر في الميكروفون، ووقف حداها كيصورها. اذا في الشفشاون. شكرا سي اسماعيل. اذا التصوير طلع زوين، الخطاب اللي كانت كتلقيه هي داك الشيء دخل للقلب ديال المغاربه لانه كان عفوي. ولكن داك الشيء ملي كيتطور الى افلام هوليوديه، واش مخزني غادي كيجري وانت تابعه بالكاميرا ديالك حتى انت كتلهث من موراه، يعني هذا الشيء ما بقى عنده حتى شي معنى. اذا التحذير، انا هذه تقريبا 3 ديال الاسابيع وانا تنقول لكم بان هاد الشباب اللي ما عندهم حتى علاقه مع الصحافه، شاب من مدينه من المدن تيتراسل مع موقع من المواقع، تيقول له راني بغيت اخويا ندبر معاكم على طريقه الخبز، تيقول له هز تليفونك وخرج بدا تصور ودير لنا الفيديو وصيفطوا لينا. الخطا اللي وقع لو انه كانت عندنا مؤسسات إعلامية حقيقية هي اللي كتقوم بالتصوير،
ما كيكونش داك الدري كيقلب غير على البوز وكيخصو غير فوقاش ينشر الفيديو. لا، الفيديو ملي كيدار كيتحط وكيتراقب وكتشوف الجوده ديال الصوت وديال الصوره، وكيشوف واش هناك فلتات. كاين واحد اللقطه ممكن تكون مثيره للجدل، نخليوها حتى من بعد، لان الفتره الانيه ما كتسمحش باش اننا يكون عندنا اي تشويش من اي نوع كيف ما بغى يكون. هذا راه ماشي دفاعا عن القائد او كما قيل لي بانه خليفه القائد، ولكن اللي كندافع عليه انا هو ان انسان او لا واحد لو كور اما ميليتير ولا بوليسيي ولا كيف ما بغى يكون كيقوم بواحد العمل مده اللي هي طويله بزاف، وتجي وتنصفوا ليه بحاجه وحده صافي. بحال الا يعني وانت جالس مع راسك في دارك، انت اش خاسر عليه؟ متكي وهاز التليفون وخدام كتكتب في التعاليق وكتبارطاجي، بينما هو راه خارج الزنقه، راه خارج الارض الميدان. الشتاء خيطب من السماء في مدينه فاس قبل يومين، والماء كيدي الماء وهما راهم واقفين مخبعين في شي بلاصه من الشتاوات، ولكن انت داخل المنزل ديالك. اذا من غير المعقول انه تجي تنسف العمل ديال عشرات الالاف ديال الاشخاص بتصوير مقطع بحال هذا. اذا مره اخرى البوليسي او المخازني او القايد او اعوان السلطه اللي كيخرجوا راهم كيأديو مهمه ديالهم، بحالهم بحال هذاك الصيدلي اللي حل الصيدليه ديالو كيبيع الدواء للناس، بحال هذاك الطبيب اللي في المستشفى. اذا علاش بالضبط غادي نجيو حنا نبقاو هازين تليفوناتنا وغادي كنجريو مور القياد ومور اعوان السلطه ومور البوليس؟